فأسألك. وروي عن الإمام الصادق عليه السلام أنه دخل على النبي صلى الله عليه وآله رجل، وكان صلى الله عليه وآله على حصير قد أثر في جسمه، ووسادة ليف قد أثرت في خده، فجعل يمسح ويقول: ما رضي بهذا كسرى ولا قيصر، إنهم ينامون على الحرير والديباج وأنت على هذا الحصير. فقال صلى الله عليه وآله: لأنا خير منهما، لأنا أكرم منهما، ما أنا والدنيا، إنما مثل الدنيا كمثل رجل راكب مر على شجرة ولها فيء فاستظل تحتها، فلما أن مال الظل عنها ارتحل فذهب وتركها. هكذا أعرض نبي الإسلام صلى الله عليه وآله وهو سيد ولد آدم عن الدنيا بوصفها غاية، ولم يعلق عليها خلوده في دعة ورياش وتكبر، وقد صاغ لنا منها أمثلة رائعة في التعفف والزهد، وراح يمد بصره صوب ربه والآخرة، يستثمر حياته في رضا الله من خلال سلوكه وتعامله. وينبغي على كل مسلم أن يحذو حذوه ويأخذ من أوصافه ولو بمقدار ما يبني به سعادة دنياه وأخراه، آملين في ذلك إن شاء الله. فمن هذا المنطلق، من هذا الجو الخالد الروحاني، من جوار مرقد أبي عبد الله الحسين وتحت قبته الشريفة، ومن جوار حرم أبي الفضل العباس عليه السلام، نمد أيدي الضراعة والدعاء ونسأله تعالى بوجهه الجليل وبمولانا الحسين الوجيه وجده وأبيه وأمه وأخيه والتسعة المعصومين من ذريته وبنيه، وبأخيه أبي الفضل العباس قمر العشيرة، وبزينب الكبرى العقيلة. يا الله عجل وقرب في فرج وظهور وليك صاحب العصر والزمان يا الله، واجعلنا من أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه يا الله.